الافريقي خاصنا ولا بد نلعبوا النهائي، يعني على الاقل، لانه جيل مازال صغير وجيل هاد اللعابه كلهم مازال صغير، مازال قدامهم يلعبوا ثلاثة نسخ او اربع نسخ ديال كاس افريقيا وجوج نسخ ديال كاس العالم ولا ثلاثة نسخ. اذا هذا. تخيل معي هنا ابرامي فرحة الجماهير المغربية بالبرازيل، والبرازيل التي خرجت من المونديال. كيف سيكون احساس البرازيل وهم يتنفسون كذلك عشق كرة القدم وكان يراهنون بشكل كبير على التتويج؟ وبذلك من يحتفل الان هم المغاربة بقلب البرازيل. كرة القدم العلم غير صحيح بطبيعة الحال. المنتخب البرازيلي فاز بخمسة كؤوس عالمية، خرج من الدور الربع مع منتخب كرواتيا. شفنا المنتخب الألماني فاز بأربع كؤوس عالمية، خرج من دوري المجموعات. إيطاليا لم تتأهل أصلا. إذا يعني كاين تغير على مستوى الكرة العالمية. هناك الآن ما غيبقاش تضرب حساب، لأن لا لعبنا في المجموعة ديالي يتواجد منتخب افريقي او منتخب اسيوي من الدرجة الثالثة او من الدرجة الرابعه، يعني راه الانتصار مضمون. لا، الان المغرب اظهر على ان كل يعني النسخ الجاية ديال كاس العالم.